السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مستمعينا الكرام، أهلا وسهلا بكم ضمن عدد جديد من برنامج المقاول. في الحلقة ديال الثلاثاء غادي نكملوا ما بدينا في الحلقة ديال الثلاثاء الماضي حول الرأس المال البشري والموارد البشرية بطبيعة الحال، الأهمية ديالها في المقاولة. ومعنا السي عبد الرزاق الزريدي اللي هو يعني مقاول، فاعل جمعوي، مهندس دولة، فاعل اقتصادي، رئيس مجموعة التفكير الاستراتيجي رؤى فيزيون. سي عبد الرزاق الزريدي، مرحبا بك. مرحبا أخي الكريم. كنتكلموا على الموارد البشرية، على الرأس المال البشري. هذا الرأس المال البشري بطبيعة الحال اللي كنا حديث عليه هذه الأيام، يعني حول الخريجين ديال الجامعات، حول اليد العاملة، حول الكفاءات إلى غير ذلك. أول ربما صدمة في هذا العام هذا هو هذه القضية ديال الحريق أو الهجرة السرية. كاين الهجرة السرية والحريق، وكاين حتى الهجرة العادية، هجرة الأدمغة. كلشي ولا باغي يمشي لكندا، كلشي باغي يمشي للولايات المتحدة الأمريكية، كلشي تيدفع في الدواسة، كلشي باغي يمشي برا. الوغ هاد الأدمغة وهاد المفكرين وهاد الناس وهاد هاد الخريجين وهاد الأطر اللي باغا تمشي، كذلك اليد العاملة اللي باغا تمشي تخدم برا، يعني هذا شويه الرأس المال البشري ما استثمرناش في هذه السنوات الأخيرة سي عبد الرزاق. مع الأسف الشديد. على كل حال هو تحصيل حاصل. دابا حنا كما قلت لك دائما هو التشخيص باين. هاد الناس اللي تيحرقوا ولا الناس اللي تيمشيو على برا باش لي زانجينيور ديالنا ولا ماتير غريز ديالنا اللي تتكون هنا وتتمشي من غير ديك اللي مشات في البكالوريا ومشات لكندا وفرنسا ولي زيتازوني، هادوك اغلبيتهم تيبقاو تماك لان تلقاو واحد لونفيرونمون، تلقاو واحد التكوين، تلقاو واحد البيئه فين تيعبروا على الطموح ديالهم والاحلام ديالهم، وهذاك حقهم. حنا في مغربنا الحبيب عندنا جميع الطاقات وعندنا بلاد مزيانه اللي خصنا دابا اننا نساليو من الشعبويه ونساليو من الايديولوجيا ونوض نشمروا على السعيد ديالنا كما تنقول دائما انا، ونوض نخدموا بمنهجيه. المشكل اللي كاين شنو هو؟ قلنا دائما هو مشكل ديال الافق، المشكل ديال التكوين. هضرتي على التكوين والتعليم تماما، هادشي هضرنا فيه. دابا باش نقول شنو هما الاسباب. الاسباب بطبيعه الحال هو دوك الناس اغلبيتهم اللي تيحرقوا لانهم ساكن سواء انهم كانوا ما دخلوش السيركوي ديال المدرسه. نعم. الناس اللي تيعانيوا من الهدر المدرسي، المشكل ديال الفقر، المشكل ديال مشاكل اقتصاديه، مشاكل ديال الاسره، تفكك ديال الاسره. هذوك الناس هذوك ما عندهمش سكن، ما عندهمش الافق، ما عندهمش اللي ياخذ بيديهم، ما عندهمش اللي دابا حنا الدور ديالنا والدور ديال الدوله بطبيعه الحال والدور ديال السياسيين هو انه نديروا واحد الطفره، نديروا واحد النوضو، نتفاهموا كاملين على باش نسلحوا هاد الناس. دائما تنقولها انا، جميع الامور تترجع للتعليم. التعليم هو كل شيء، وانا غنقول لك من بعد اشنو هو الامباكت ديال التعليم. مع الاسف الشديد دابا حنا شنو هي خريطه الطريق؟ هادشي كاين داكوغ. دابا اولا خص الناس ديال السياسات العموميه، ودائما تنقول انايا الناس اللي عندهم المسؤوليات ينوضوا نخليو هذيك الامور اللي ما تنتوافقوش فيها، واحد 90% تنتوافقوا، باش نوضوا نقولوا بان المغاربه كيف فحال الفقير فحال الغني، باش نوضوا وضربنا الغيره على المغرب. تنتكلموا على الهجره ديال الادمغه، نتكلموا على الحريق وكذا، ولكن شنو درنا لهاد الناس باش يبقاو هنايا، خصوصا في اطار التشغيل الذاتي. بما حنا تنشوفوا ليه من زاويه المقاوله، كاينه واحد البطاقه ديال المقاول الذاتي مثلا اللي صبحوا تيديروها الناس. كاين اللي عنده حرفه في يدو غير ما مستغلهاش، يعني باقي تيخدم بها، ربما تيخدم عطاش، ربما تيخدم موياوين، ربما تيخدم يعني عشوائيا.
ولكن كاين واحد البطاقه ديال المقاول الذاتي اللي دارت بانه كل واحد يقدر يديرها، يعني ما تيخلص شي حاجه، ما تيخلص شي واقيلا بزاف، ما تيخلص كاع، يعني تيمشي للبوسطه ربما شي 40 درهم ولا 50 درهم، تيدير لاكارت فوتوكوبي د لاكارت، تيتقيد في ae.gov.ma، تيدير لاكارت، عنده واحد الرقم، هذا الرقم هذا تيمكنو من انه يستافد من هذه العمليه هذه، ويقدر حتى هو يفاكتور، يعني حتى هو يقدر يخدم مع شركات، ويقدر يخدم مع مؤسسات عموميه الى غير ذلك. غير هو بزاف الناس ما عارفينش، وحتى اللي عارفها الناس اللي انخرطوا بشكل كبير فيها تصدموا انهم ما عندهمش نفس المميزات بحال المقاوله ولا بحال، لانه مقاول ذاتي باقي ما فيهاش دابا لا سينيس، ما فيهاش الضمان الاجتماعي، ما فيهاش تغطيه صحيه، فالواحد ملي تيديرها تيقول اذا غتبقى غير الشكليه، ربما ملي كنت خدام في القطاع الغير مهيكل كنت احسن، ما غادي حتى ديك 2% و1% ما غنخلصهاش، ما مديكلاريهاش. الوغ باش ما يبقاش يقول احسن، هذه البطاقه هذه هي ربما هذا مثال عطيته، كانت تقدر تعتق لنا مجموعه ديال الاشخاص في عوض انهم يفكروا في الحريق وفي الهجره او لا الهجره ديال الادمغه اللي هضرنا عليها. يا اخي الكريم، انا غنحاول نعطي للمستمعات والمستمعين ديال راديو MFM شي معطيات مهمه اللي خصهم يعرفوها في ميدان المقاولات وفي ميدان لونتربرونيا والانتربرونيا. يعني ان الانسان تيكون خدام ولكن عنده ذاك الحس سالاري، ولكن عنده ذاك الحس المقاولاتي. اللي خصنا نعرفوه بان هذه 30 عام ما كانش سالاريا، لا 300 عام، هذه 300 عام ما كانت سالاريا. السالاريا الله تخلقات هذه 300 عام. يعني قبل من 300 عام كانوا كل واحد تيخدم راسو، كان ليسبري ديال المقاوله، صح. المقاوله العائليه، واي انسان ما تيمشيش يخدم على الاخر، تيخدم راسو. هذه خصهم الاخوان يعرفوها. والحاجه الثانيه هذه تنهضر على الصعيد العالمي، والحاجه الثانيه اللي تتبين الصعوبه ديال المقاوله والبسيكولوجيا ديال المقاول، وكيفاش اشنو هما لي كاليتي اللي خصو يكون عند المقاول، اللي تيبين 97% ديال البشر ديال الجنس البشري ما تيقدروش على المقاوله. اشنو هو 97% بسيكولوجيا، هذا الشيء الاحصائيات في العالم كامل. كاين خوف من انهم يدخلوا عالم المقاوله تماما، كاين هناك الخوف من باش يغامر ويمشي يدير مقاوله. اغلبيه 97% تيمشيو يشدوا دي بوست فليتا، تيمشيو يشدوا دي بوست سيكوريزي، تيمشي يخدم مع راسو مضمون، ولكن تيقول نبقى ندير لي زافير اون باراليل، لا زون دو كونفور. علاش 97؟ هاد 97% بسيكولوجيكمون في العالم كامل اي كومبري لي زيتازوني وكل شيء. هاد 97% اش يخافوا؟ اولا تيخاف دائما، تيفكر غير في الماضي وما تيعيش الحاضر، وعنده خوف من المستقبل. شكون اللي تيمشي مسكين للمقاوله وتيضحي للمقاوله؟ هما دوك 3% اللي عندهم دي كاليتي اكسبسيونيل، واللي قلال اللي هما تيحركوا وسو سون دي جيني، واللي تي اونتربرونور وتيمشي العافيه وتيمشي اونتربرونور. هاد اشنو هما لي كاليتي؟ هو انه ما تيخافش. الخوف ما عندوش الخوف، تيقول انا عنده واحد لا بسيكولوجي ابار. هاد لا بسيكولوجي شنو هي؟ ما تيحسبش بزاف، لان الانسان اللي بغى يكون مقاول تيكون عنده روح العطاء، وانه تيبغي الاخر، وتيحب انه تكون عنده لا موبيليتي، انه تيتحرك باش يقلب على الجديد، وعنده داك لو غو دو ريسك. يعني هذه دوني اخرى. ودوني اخرى ثاني كذلك بان 95% ديال المقاولات هي مقاولات جد صغيره وصغيره، صح. هي اللي تتحرك الاله الاقتصاديه. ولكن فهاد 95% ديال المقاولات تتحرك الاقتصاد، 80% ما تتكملش 5 سنين، و90% ما تتكملش 10 سنين. هذا الشيء عالميا. يعني ان لا بسيكولوجي ديال المقاوله باينه صعيبه، وخصها واحد لو ريسك، وتتخرج من لا زون دو كونفور كما قلت يا اخي الكريم. الوغ الدول المتقدمه والناس اللي سبقونا اش داروا؟ ناضوا فهموا هاد الامور وخلقوا واحد لونفيرونمون لونتربريز. اش هاد لونفيرونمون؟ كاين لا لوجيستيك، كاين ترونسبور. الانسان دابا حنا في الدار البيضاء مثلا، مع واحد باغي يدير مقاوله، هو ساكن مثلا بوسكوره وبغى يجي للزرقطوني، غير باش يجي في الترونسبور خصو واحد ساعه ونص تيوصل مدقدق محيطم. يعني انه كاين عندنا ان بروبليم. يعني خص هي المقاربه دائما مقاربه شامله، مقاربه تنشوف فيها الترونسبور، تنشوف فيها لا كولتور،
كما قلتي مقاربه شامله. كاين كذلك تتكون الرغبه ديال المؤسسات ورغبه ديال الدوله كامله. مثلا ملي تنشوفوا النموذج الفرنسي تيقولوا عليه بانه نموذج ديال الدبلومات، وديال الواحد خصو يبقى يقرا تياخذ الدبلوم الى غير ذلك، تيعترف غير بالدبلومات الى غير ذلك. فاذا مشيتي للنموذج الامريكي، لا، النموذج الامريكي ما تيعترفش بالدبلومات، ولكن كيعترف اشنو درتي، اشنو تقدر دير، شنو تقدر تحقق لهذاك البلاد. داكشي علاش الفرص في امريكا، وتشوف كاع الناس اللي تيبغيو يهاجروا تيبغيو داك الحلم الامريكي، تيبغيو الحلم الكندي الى غير ذلك، لان الناس هادو تيامنوا بان الطاقات موجوده، وانهم تيعطيو هذا المناخ اللي هضرتي عليه، تيعطيو عندهم واحد المناخ ميسر للرجال الاعمال باش انهم يقدروا يديروا. فالنموذج الفرنسي ربما المغرب كان تابعه، كان المغرب وحتى حنا لما جبتيش الشهاده، لما جبتيش الباك، لما جبتيش كان على الشهاده والباك حتى لا ليسونس كنتي تهضر عليها، كانت شي حاجه صعيبه بعيده. الوغ تهضر على الشهاده وتهضر على الباك. دابا راه عندك الماستر وما داير به والو، عندك الدكتوراه وكتوقف تحتاج باغي خدمه. الوغ فهاد الوقيته اللي الناس هنايا تيقريو ولادهم وتيتباهوا بالبكالوريا وبالنقاط وبكذا وهذه، في عالم اخر تنشوفوا اغنياء العالم بزاف منهم، واحد النسبه كبيره بزاف اللي ما قراتش ولكن دارت مقاولات ناجحه، وكانت مقاولات كبيره ومعروفه الان انه اغلب المقاولين الناجحين الكبار ما كملوش القرايه ديالهم. ما كنقولوش الناس حبسوا القرايه، وانما تنقولوا انه ما نبقاوش نفكروا في القضيه ديال راه الدبلوم يساوي الخدمه، او الدبلوم يساوي ان راه كل واحد فينا عنده واحد المؤهلات يقدر يبرزها في واحد الوقت. غير كما قلتي خاص واحد المناخ يساعد، خاص واحد المناخ في المغرب تتساهم فيه الحكومه، تتساهم فيه المؤسسات، تتساهم فيه حتى مؤسسات القطاع الخاص الكبرى، الشركات الكبرى الان اللي هي اللي مستحوذه مثلا على حصه كبيره من الاقتصاد، ممكن انها تساهم في هذه المساله في انها تفتح هذا المناخ هذا. سي عبد الرزاق، الوغ هنا غنعاود لك واحد القضيه مهمه ديال المناخ الاعمال، وشكون هي الدوله رقم واحد في تسهيل مناخ الاعمال والانتربرونيا والحس المقاولاتي. انا نعطيها لك. الدولة الأولى هي سنغافورة في العالم. يعني أن سنغافورة، وعنقول لك من بعد على سنغافورة اللي تحتل الرقم الأول في العالم في تسهيل الحس المقاولاتي والولوج إلى المقاولة. المرتبة الثانية شكون هي في العالم؟ هي نيوزيلندا. والمرتبة الثالثة شكون هي في العالم؟ هي الدنمارك. والولايات المتحدة اللي ذكرت عليها متفق معك تحتل المرتبة السابعة في العالم. وفرنسا متفق معك تحتل المرتبة 25 في المناخ الاعمال. يعني اننا احنا ديجا فرنسا معطله لانها هي ثقيله عند البيروقراطيه. او جينيرال اوروبا كامله واوروبا الجنوبيه عندهم مشكل ديال لونتربرونيا، لا كولتور كاثوليك ماشي لا كولتور اورثودوكس سميتو ديال امريكا الشماليه وديال بريطانيا. هذيك لا كولتور كاثوليك واللي حنا بطبيعه الحال حتى حنا في البحر المتوسط، هذيك لا كولتور تتكره النجاح، لا تمجد النجاح. حنايا دابا في المغرب وفي فرنسا الانسان تيتخلع من النجاح، لان ديك 3% مسكينه اللي قلنا انهم انتربرونور تيواجهوا عراقيل كبيره، انهم تيفقدوا الثقه في نفسهم، لان ديك 97% اللي ما قدرتش تنجح واللي خدامه سواء في الدوله سواء في الناس اللي ما عندهمش الحس انتربرونور، تيبقاو يشوفوا في هذاك الانتربرونور فحال هو نصاب. تيقول لك هذا نصاب، هذه فكره خطيره، هذه فكره ديال التخلف. ومع الاسف الشديد عندنا هاد الثقافه. الوغ كو في امريكان ولا في الدنمارك لوم اللي تينجح تنمجدوه وتنطلعوه لانه هو اللي تيخلق الثروه. نخدموا غير بعقلنا، ما نخدموش بلي زيموسيون. 97% ديال الناس تيشوفوا مسكين داك لونتربرونور فحال اون فاش عليه، تيقول لك كيفاش نجح، كيفاش دار ليها، كيفاش هو فكر في الفكره، كيفاش. هذا مشكل كبير. ما عارفينش بانه
لا كرياسيون ديال الثروه راه هي غير تحصيل وحاصل. انا داك لونتربرونور راه غير هو يربح، راه ما تيربحش داك الربح كامل تيديروا في كرشو، هي لا مارج بينيفيسيير. داك الربح اللي تيربح تيعاود يستثمروا باش هذوك الناس اللي تيتكونوا في مدارس المهندسين ومدارس ديال الكوميرس يلقاو الخدمه ديالهم. الناس راه حماقوا، الناس راه ما عارفينش، الناس راه عندهم واحد الجهل كبير والخطير في هذا الشيء. بتشوف ان السياسيين والناس ديال الحكومه وتتلقى وزير في الحكومه ما عندوش هذا الاسبري انتربرونيير، ما عارفش بان المقاوله هي اللي عتعيش المغرب، وبان المقاوله هي اللي عتخلي لنا الكرامه، وبان الحس المقاولاتي نرفعوا القيود على المقاولات ونشجعوا المغاربه يمشيو يديروا البيزنس ويمشيو يحلموا ونعطيهم لي زافير، والبنكه كذلك. السيكتور بونكير، وانا نجي للمغرب سيكتور بونكير حرام ان واحد قل من 25 عام ما ياخذش الكونت بونكير فابور، وحرام ان ما نعطيوش كريدي فابور، نعطيو كريدي فابور، نعطيو الناس كريدي فابور ونبرعوهم ونديروا لهم سكون ابل ستارت اب. حنا انا دابا تنقول كاين تجارب في دي بنك تيديروا هكا لا متفقين، ولكن واخا هكاك انا تنقول خصوصا ديال فتح الحساب. لا كاين فتح الحساب، ولكن كما قلت انا في واحد في مناسبه عيد الشباب قلت بانه جاء الوقت باش الدوله الدوله والقطاع البنكي بمساعده لا بنك مونديال شي حاجه نديروا واحد البنك خاص للشباب. هاد الشباب نخلصوا نفينونسيو ونعاونوا الناس على ليسبري انتربرونير ونقولوا لهم خسروه ماشي مشكل، لان داك الخسران ولا داك الشك هو اللي تعلمك باش تكون ناجح، فهمتي؟ لانه المقاولات شوف تتلخص داروها في مقاولاتي وما نجحتش. لا خصنا نعاودوا علاش ما نجحاتش، لانه عندنا بوكو دانكومبيتون جو سوي فريمون ديزولي. الناس مساكن خصهم يتكونوا، حتى الناس اللي يديروا مقاولاتي خصهم يكون عندهم واحد الحس المقاولاتي. حنا دابا المشكل تنعانيو منه وتا في فرنسا، ان دابا في فرنسا نعطيك مثال، لي زون دافير اللي ناجحين في فرنسا اغلبيتهم احصائيات انهم سموا ورثوا المقاوله ولا لقاو والديهم في المقاوله بحال في المغرب. باغ كونتر في لي زيتازوني اغلبيه لي مليونير اون دولار ولي ملياردير اون دولار زيرو بداو فقراء. يعني انه امريكا تعطي واحد الموديل ديال النجاح، لو ريف امريكا. باغ كونتر في كندا لا، كندا بحال فرنسا. كندا تحت الرتبه 14، يعني سبعه اقل من الامريكان، وفرنسا تحت الرتبه 25. اذا حنا في المغرب تنقولوا للمستمعين والمستمعات تيقوا في الناس اللي باغيين يخدموا، تيقوا في الناس اللي عندهم الافكار، ما تبقاوش تشوفوا المقاولين وفحال دوك الناس. المقاولين راه تيضحيو اكثر من لي زوطر، خصنا نعاونوهم. وخص الدوله ما تمشيش انها داك السيد اللي بارك بيروقراط مع راسو مرتاح في كليماتيزي تيجي عنده المقاول المسكين ما مخلص في الفاكتوره ديالو مده 6 شهور وتيبقى يعطل فيه. هذا حرام وهذا ما خصوش يكون، هذا تنقتلوا لونتربرونور. داك الشيء علاش الوزير بن شعبون ملي جا دابا صيفط واحد الدوري واحد الرساله قال لهم اسيدي علاش تعطلوا؟ اطلقوا الناس الفلوس. كوا الفلوس راه بحال الغازوال، راه ماشي الفلوس هو يشدها يمشي يخربق بها. الناس هذه يخلص بها الاجراء ديالو، يخلص بها وكل شيء مسكين عنده مشاكل. حنا تنقولوا بان جا الوقت باش نقولوا بان المقاربه التنمويه خصنا نمجدوا الناس اللي تيخلقوا الثروه، وخصنا لي زوم دافير ديالنا نكبروا بهم وما نبقاوش نطاكيهم وما نبقاوش، لان كاين بيني وبينك كاين واحد السيكتور ديال العدميين والناس اللي فقدوا الامل واللي ما تيقينش في المغرب واللي ما تيقينش في الثوابت ديال المملكه ديالنا بانهم مازال تيديروا العصا في الرويضه. حنا تنقول لهم اخوتنا راكم غالطين، حنا ماشي تنقولوا لكم راكم نتوما حنا تنمجدوا راسنا تنقول لكم نتوما خايبين، لا. اللي تنقولوا اخوتنا المغاربه كاملين من جميع الاطياف راه كاين مغاربه باغيين يخدموا، راه كاين الناس اللي باغيين الخير هذه البلاد. فكروا وحنا نعطيكم، اللي ما عارفش يعلم اللي عارف. وحنا في ليسبري انتربرونير نقدروا نعلموا الناس. وانا تنقولها من هذا المنبر، تنقولها بان اي مستمع ولا اي مستمعه نخلي له التليفون ديالي ومستعد نعطيه جميع لي كونساي داكشي اللي قدرنا عليه في اطاري الممكن وفي اطاري المغرب الممكن. يعني احنا دابا ديجا في المغرب هو انه بالنسبه للدول العربيه المغرب الحمد لله فيه داك الحس المقاولاتي
داكور. كاين هذاك وعندنا واحد القيم ديال التمغربي ديال البيع والشراء وداك الشيء اللي هي خصنا غير نقادوا بعضياتنا. بحال ما تمشي لفاس تلقى الناس بيع وشرايه، تمشي لمراكش تلقى البيع والشرايه، تمشي مثلا لاكادير والثقافه ديال سواسه حتى هي فيها البيع والشراء. مزيان هذا الشيء مهم بزاف وعينفعنا، وخصنا غير اش خصنا انا تنقول دائما ترجع دائما المسؤوليه ما تنرميهاش على هاد الناس هادو، حيت بون لونتربرونيا بعدا انا جو سوي كونتر البيزنس بلان. بيني وبينك 98% لا مشيتي للبيزنس بلان بقيتي تماك، حيت اللي حسب وبغى يكون اونتربرونور ما تيدير والو. اللي كاين هو الانسان خصو يمشي يغامر وداك الشيء اللي عنده وداك الشيء ويتسلف ويتسلف مع العائله ويبدا بشويه بشويه وربي تيجي بتيسير. اللي خص يقول الانسان هو ديك الثقه في النفس وما يخافش وراه ربي عايجي بتيسير. لا بقى تيدق والاصرار والعزيمه وسكون ابيل لا بيرسيفيرونس، والاجتهاد والاراده والتحمل، قوه التحمل. حيت لونتربرونور ما يمكنش ينجح في لي زافير ديالو لما ما كانش عنده ديك قوه التحمل والصبر. و97% الناس يقولوا له راك غلط هو تيقول نو، انا تيثيق في النجم ديالو وتيمشي بعيد. انا اللي تيبقى فيا دائما هو انه متى تلقى السياسيين، أنا دائما ترجع للسياسيين وتترجع لأنه صراحة الرؤية الملكية لجلالة الملك دائما في الخطابات ديالو تيهضر على التنمية وتيهضر على الشباب وتيهضر. كاينة خارطة طريق ديال المؤسسة الملكية، كاين مجهودات كبيرة على أعلى مستوى في الدولة، ولكن بعض المرات ملي تنجيو التنزيل تتلقى سواء الناس اللي مكلفين بالسياسات العمومية في التنزيل ديالها ما عندهمش ديك المقاربة التنموية الاقتصادية. نعم. وكذلك السياسيين تتلقاهم فيهم البلا بلا، فيهم الشفاوي، ما عندوش ديك. واش دابا عباد الله سياسي مثلا انا تنقول مسؤول حكومي 30 عام هو فونكسيونير، مي تيجي ما تكونش عندك المقاربه التنمويه اللي سميتو. اللي تنقول انا انه صراحه من بعد الربيع العربي واخا هكاك الامور فقدنا الثقه في النفس وما بقاش ذاك الحس المقاولاتي. دابا جا الوقت باش كلنا الناس كلنا رحنا في نفس الباطو. عندك الواحد يقول انا راني بخير حيت هذا المغرب هو الفوايي ديالنا وخصنا نتعاونوا في الميم باطو ونزيدوا لقدام. شكرا جزيلا لك سي عبد الرزاق الزريدي، مهندس دوله بطبيعه الحال ومختص في المجال ديال المقاولات، مقاول كذلك. نتمنى في حلقه اخرى نجبدوا منك مرحبا اشياء اخرى مرحبا على شخصك كمقاول، كذلك رئيس مجموعه تفكير استراتيجي رؤى فيزيون. تنشكركم جزيل الشكر، شكرا لكم والى اللقاء.